الكركبه اللي كانت على الارض. و yes، لبست، خليني افرجيكم هذا ال top وهي التنوره وهدول، بس حاسه عبالي احط هي على راسي، بس ما بعرف كيف، ولا مرة عملتها. بالعادة بحط هاي البندانة اللي بتجي هيك وبربطها لورا، بس هاي محتارة صراحة. هيك رح اطويها هيك، okay، رح احطها هون هيك. هيك. وي مامي، wait، ترى guys عبالي غير شكل، so اليوم رح اطلع هيك. حاسه حالي بدي سلة ولازم نروح على البحر بهالمنظر. مبينة ست بيت اقسم بالله، يعني على هي هيك الشعر والتنورة وهيك وهيك وهيك. المهم خلوني شو رايكم، حبيت صراحة التغيير. هلا نازلة لانه بيتر عم يستناني تحت، so let's go.